Bonjour mes amis, vous allez bien? Moi je vais très bien. اليوم كان شوي عم بيجعني راسي. بهيدا الوقت بس يجعني شوي راسي باخد قهوة du café. Le café هي boisson يعني سائل. Une boisson chaude يعني نشربها سخنة. ولو كافيه بدي أخبركن عنه أصدقائي، أنتو بتشوفوه سائل أسود، بس لتعرفوا إنه هن حبوب البن، والحبوب بتطلع بشجرة صغيرة. أنا قريت عنها مرة، c'est un petit arbuste يعني شجرة صغيرة. بيقولوا إنه من زمان كان في راعي ماشي معه لي شيفر يعني العنزات يلي معه، وكانوا عم ياكلوا من الأعشاب. في وحدة من العنزات راحت أكلت من هيدي الشجرة وصارت تنط، وشايفة إنه فيها كتير حركة. لاحظ إنه كل ما تاكل من هيدي الشجرة بتصير كلها حركة، وكل ما تاكل من هول الحبوب. فأخذ هول الحبوب حمصهم وطحنهم، ومن وقتها صار عنا البن، هن حبوب البن لو كافيه. من هيك بس تشربوا قهوة بتحسوا حالكم نشيطين. بس هو هيدا الشيء بس بينطبق على الكبار، الصغار ما بيسوى أبداً يشربوا قهوة لأنه هو منشط وكتير منشط. يعني الصغار معقولة إنه يتضايقوا إذا شربوا قهوة وما يعودوا يناموا، ومشكلة كبيرة لأنه نحن لازم ننام بكير تنكبر وننمى. صحيح؟ بس شوفوا الكبار عم يشربوا قهوة قولوا لهم كتير منيح، بس لازم تشربوا فنجان واحد، بس واحد بالنهار. وانتو أبداً ما تذوقوها لأنه بتبطل فيكم تناموا. هي بتنبه الجسم وبتعطيه طاقة كتير قوية. أما اليوم أنا بما أنه عم بشرب دو كافيه، القهوة كافيه، اخترت لكم لا لتر سي. بدكم تقولوا لي عم بتقولي سي وعم تلفظي كافيه. صحيح، لأنه لا لتر سي بتنلفظ ببعض الأحيان ك، مثل أي حرف، مثل لا لتر ك. بالحلقة الماضية شفنا لا لتر ك، شفنا مثلا كيوي، شفنا كوالا، شفنا كانغورو، شفنا كيبي، أنوراك، وكتير كلمات سمعنا ك. وبهيدي الحلقة رح نسمع كمان ك بس بحرف مختلف، بحرف السي. مشوقين لتشوفوا كيف بينكتب حرف السي؟ بدي لكم معلومة صغيرة، بس تعدوا الألفابي هلأ بالأغنية اللي رح نسمعها. قولوا A B C. ثالث حرف هو حرف السي. ركزوا منيح، رح نسمع الألفابي فرنسي. Qu'est-ce qui forme l'alphabet? Le sais-tu? Le sais-tu? Qu'est-ce qui forme l'alphabet? Le sais-tu? Les lettres? Oui. Les connais-tu? A. Avion. B. Bateau. C. Cochon. D. Comme D. E. Éléphant. F. Comme fleur. G. Girafe. H. Hibou. I comme il, J comme jus, K kangourou, L comme lune, M mouton, N comme nid, O orange, P comme pomme, Q comme 4, R radis, S serpent, T tortue, U univers, V vélo, W wagon, X Xavier, Y comme yaourt, Z comme zèbre. من بعد ما شربت مون كافيه كتير تنشطت وصرت جاهزة علمكن هلأ كيف نكتب لا لتر سي. كافيه سي. ركزوا كتير هينة. رح اكتب سي ماجسكول. بكل بساطة بعمل نصف دائرة ان دومي سيركل. بعد مرة كتير سهل حرف السي. هيدا اسمه سي يلي بتسمعوه عم بيقول ك دغري صلحوا له، قولوا له ما بيقولوا ك، بيقولوا سي. أنا اسمي مثلا بيبدأ بحرف السي، رح اكتب لكم كارول. كارول سي. سي ماجسكول، c'est un nom propre. رح اكتب كمان كارولين. كارولين.
كارولين. بتعرفوا حدا اسمه كارولين؟ هيك بيكتب اسمه أو هيك بتكتب اسمها لأنه اسم بنت، اسم مؤنث. كارول، كارولين هن أسماء علم، دي نوم بروبر. من هيك بنكتب سي ماجيسكول. بس هلا رح نكتب سي مينيسكول. هي كأنه بنتها للسي الماجيسكول لأنه كتير بتشبهها. شوفوا فوالا، هي ذاتها بس على صغير، سي مينيسكول. من بعد ما كتبنا سي مينيسكول شو رح نكتب؟ دو كافي. دو كافي. كافي. كلكم بتعرفوا la lettre A وبتعرفوا la lettre F et vous connaissez aussi le E accent aigu. يعني بتعرفوا كمان E accent aigu بنلفظوا A. تذكرتوا؟ كافي. كافي يعني قهوة. دو كافي. كتبتوها؟ كتير منيح. بدي أقول لكم شغلة صغيرة، إنه بهيدي الحلقة عم نتعلم إنه لا لتر سي عم نسمعها ك، بس بالحلقات اللي جاية رح نشوف إنه مرات نكتب لا لتر سي بنسمعها س. بس هلأ لليوم كل الكلمات اللي رح نشوفها نسمع فيها ك، إذن منسميها سي ومنلفظها ك. دو كافي. بعد مرة دو كافي. شفتوا شو سهلة؟ هلا أنا رح أنتقل معكم بفقرة تانية رح أعلمكم فيها عدد من الكلمات تتضمن حرف السي بسمع ك، بس رح أتوقف معكم ورح نسمع أغنية حبيناها كتير وتعلمناها بالحلقة الماضية. لو جاردان، جاهزين؟ خلونا نسمعها سوا. Le jardin de grand-père est très beau. On y trouve des fleurs de toutes les couleurs, du gazon et des arbrisseaux. Chaque jour, mon grand-père arrose les plantes et prend soin avec joie du gazon. Qu'il est beau de passer la journée dans le jardin de grand-père. رجعنا أصدقائي، كتير محمسة لهالفقرة. حضرت لكم 7 كلمات، 7 مو، بدكم تركزوا منيح وهن مش صعبين أبداً. كلهم أكيد بيتضمنوا للتر سي. نسمع ك. أول كلمة كتير سهلة، نقيت لكم أسهل كلمة لأنه كتار منكم كتبوها. شو معي؟ قهوة. دو كافي. كافي برجع بذكركم كلمة مؤلفة من 4 أحرف، 4 lettres. C A F E accent aigu بسمع A. دو كافي قهوة. وإذا كانت القهوة ساخنة منقول دو كافي شو. أما إذا كانت القهوة باردة مسقعة منقلها دو كافي فخوا. دو كافي. جاهزين للكلمة الثانية؟ الكلمة الثانية كتير كتار منكم عرفوها. une carotte. كاروت صرنا شايفينها مرتين وكتار منكم عم يتذكروها ورح ارجع اذكركم فيها. هي نوع من الخضار كتير مفيد للجسم. الجزر. الجزر كتير مفيد للجلد ومفيد للنظر كمان، والأرنب كتير بحبه أكيد. une carotte. كاروت مثل ما شايفين C A R O T T E كاروت. je ne tire pas ما بشد أبداً على التي. une carotte. مين منكم بده يقول لي هلا؟ بدي أسأل سؤال صعب. إذا قلت دي كاروت شو بزيد لها لهي الكلمة؟ اس. برافو، لأنه دي كاروت معناتها كتار، يعني 2 3 4، دونك بيصير
بلوريال ببطل مفرد بصير جمع. دي كاروت بزيد لها اس. برافو. كاروت إذن بتبدأ avec la lettre C. ما تنسوا ما بنقول ك، بنقول C. رح ننتقل لثالث كلمة. Le troisième mot. Le troisième mot, j'ai un coffre. coffre يعني صندوق. un coffre هو الصندوق اللي شايفينه. فيكم تشوفوه بالقصص. قصة الأميرة مثلا بيكون عندها كوفر بتحط بقلبه سي بيجو. لي بيجو يعني الأحجار الكريمة، إذا عندها باج، إذا عندها خاتم، إذا عندها حلق بتحطون بقلبه. كوفر أو الصندوق كلمة بتبدأ بحرف السي. كوفر. بدي أطلب منكم تفتحوا تمكم. سي ان او اوفير. ما بنقول كوفر، بنقول كوفر. سي او اف اف ار او. صرتوا تعرفوا كل الأحرف. كوفر. ان كوفر. مون كوفر. إذا الكوفر لإلي. طيب إذا الكوفر لإلك أو لإليك بنقول ton coffre. ton coffre. mon coffre. ton coffre. رح انتقل للكلمة الرابعة. le quatrième mot. شو عندي؟ حقيبة يلي بناخدها على المدرسة. شنطة المدرسة بنقلها un cartable. un cartable. cartable. بدي ألفظها على مهلي أول مرة. cartable. إذا ملاحظين بتبدأ بالسي. car table. في آخر شقفة منا للكلمة يلي هي تابل. نحن كلمة بنعرفها تابل. شو يعني تابل لحالها؟ تابل يعني الطاولة. the table. برافو. كارتابل ملزقة ببعضها بتعطيني الحقيبة. un cartable. mon cartable. ton cartable. mon cartable. ton cartable. عيدوها بسرعة. كارتابل. وهلأ رح بلش بالكلمة الخامسة. رح قولها هي une cape. كتير سهلة. كاب. لا كاب هو هيدا الشي اللي شايفينه بنلبسه فوق تيابنا وما إله كمام أبداً. ما فينا نحطه على راسنا وفينا نشيل الشابو عن راسنا ونلبسه من فوق. بيزين تيابنا وبيدفينا كمان. هيدا النوع من اللباس منقله ان فرانسي une cape. مؤلف من 4 lettres يعني 4 أحرف. C A P E. برافو إنه عم تتذكروا les lettres معي. cap. ما بلفظ ال E à la fin du mot. Je ne prononce pas le E à la fin du mot. Une cape. Encore une fois. Une cape. Ma cape. Ta cape. Ma cape. ta cape. هلأ رح نشوف الكلمة التالية وهي une casquette. كاسكيت هي نوع من القبعة مميزة مثل ما شايفينها. كتار منكم عنده منها وكتار منكم بيلبسها وكتار منكم بيعرف انه منقلها كاسكيت. كاسكيت هي شوي قبعة رياضية فينا نلبسها لتحمينا من الشمس. كل ما تطلعوا لتلعبوا تحت الشمس البسوا كاسكيت وكل ما تحطوها قولوا سي ما كاسكيت. une casquette. عيدوها بعد مرة. كاسكيت. كلمة شوي صعبة لأنه بتتضمن أحرف أو حرف أنتوا بعد ما بتعرفوه. شوفوا هو الحرف الرابع. عندي سي A S. حرف اللي ما بتعرفوه هو الكيو. بعدين عندي او، عندي او، تي او. أخذتوا وقتكم وكتبتوها. une casquette. la casquette. ma casquette. ta casquette. أما الكلمة الأخيرة هي الشاحنة. كاميون. وكتار منكم كمان هنو عم يحكوا باللغة العربية بيقولوا كاميون. كاميون يعني الشاحنة. بيقولوا كاميون.
le camion لأنه c'est un mot masculin. camion انتبهوا بس نشوف O مع N مع بعضهم نسمع on منسكر تمنا. يعني إذا سمعتوا حدا قال كاميون تغروا بتصلحوا له بتقولوا له كاميون، أو إذا قال كاميون بتقولوا له غلط ما بنلفظ الان بنقول كاميون. صلحوا له قولوا له كاميون. encore une fois كاميون يعني شاحنة. C A M I O N O N مع بعضهم اسمعون اون. سكروا تمكن ما تستحوا تسكروا تمكن لأنه بيطلع لفظكم صح. كاميون. رح ارجع عيد الكلمات كلهم ذكركم هن 7 كلمات. أول كلمة du café. تاني كلمة une carotte. carotte يعني جزرة. ثالث كلمة un coffre صندوق. رابع كلمة un cartable حقيبة المدرسية. الكلمة التالية une cape هو هيدا اللباس اللي بنلبسه فوق ثيابنا كاب. الكلمة ما بعدها هي une casquette. ما تنسوا نلبس كاسكيت بس بدنا نطلع نلعب بالشمس. أما الكلمة الأخيرة فهي un camion. لحقتوا تكتبون؟ كتار كلماتنا. رح نتوقف بفقرة صغيرة وبرجع لكم الإكزرسيس. Une carotte. Un coffre. Un cartable. Une cape. Une casquette. Un camion. رجعنا أصدقائي بالإكزرسيس تمرين يلي حضرت لكم إياه. بهيدا التمرين رح نتذكر كلمات اللي تعلمناهم بهيدي الحلقة، حلقة لا لتر سي اللي بنسمع فيها ك، ورح نتذكر بعض الكلمات من الحلقة الماضية يلي تعلمنا فيها لا لتر ك. تذكرتوها لا لتر ك؟ كانت شوي صعبة. ك مينوسكول. أنا كتبت لكم من هيدي الجهة سي مينوسكول ك مينوسكول. بسمع ك dans les deux cas بالحالتين. ومن هالجهة حطيت لكم كلمات. شو قولكم بدنا نعمل؟ on va relier. relie يعني أوصل. relie. رح نشوف كل كلمة إذا بتاخد سي أو بتاخد كا. شوفوا أول كلمة un coffre. coffre. تذكرتوا رسمة le coffre؟ coffre يعني الصندوق. فيكم ترسموا صندوق حده. أي متى شفنا الصندوق؟ بهيدي الحلقة لا لتر سي. إذن je relie à la lettre C. وكتير منيح إذا بترجعوا بتزيدوا لا لتر سي هيك بتكون الكلمة كاملة قدامكم. un coffre. تاني كلمة un kiwi. أكيد تذكرنا أنه كيوي تبدأ بحرف الكا. إذن بدنا نكتب كا مينوسكول et on va relier. je relie يعني أوصل kiwi au K. ارجع اذكركم كمان on écrit la lettre K. شوفوا كأنه عم بعمل L برجع بعمل un E صغير كأنه عقدت شريط صغير. كيوي. رح كمل. ثالث كلمة le troisième mot un koala. تذكرتوا هذا الحيوان يلي بيهربش على الشجرة؟ كوالا. بتذكر أنا إنه كان بيبدأ اسمه بالكا. برافو. كوالا avec la lettre K. برجع بكتب كا قدامكم. رجعوا تمرنوا عليه. أصعب حرف تكتبوه هو الكا. الكلمة اللي بعدها une casquette. la casquette يلي هي القبعة اللي بنحطها بس نطلع نلعب بالشمس. رياضية هي. وكتار منكم شايفينها وعندهم كاسكيت وبيقولوا إنه هيدي سي ما كاسكيت.
بأي حرف بتبدأ؟ La lettre C, bravo. Casquette, C. Très bien, j'écris la lettre C. Casquette. والكلمة التالية un kangourou. تذكرتوا الكانغورو؟ اللي بحط ابنه ببطنه وبينط il saute. Le kangourou. أكيد avec la lettre K. J'écris K. Et je relis au K. Je continue. J'ai encore 2 mots. رح تابع بعد عندي كلمتين. الكلمة اللي قبل الأخيرة un cartable. cartable حقيبة المدرسية. cartable أكيد شفناها بهيدي الحلقة. تبدأ بحرف ال C. J'écris C. J'écris C. Et je relis à la lettre C. Finalement, أخيراً, une carotte. carotte شو لونها؟ orange مثل قميصة. orange برتقالي. une carotte avec la lettre C مثل كارول la lettre C. وهيك بنكتب C. فيكم تعملوا هالإشارة بإيدكم تقولوا دايماً C. C ك. Je relis à la lettre C. وبهالطريقة تذكرنا بعض الكلمات يلي بتتضمن حرف السي أو حرف الكا. دايماً عم بلفظ ك. أما بآخر إكزرسيس ولأنكم أنتم شاطرين وبتحبوا كتير لي شيفر et les lettres يعني الأعداد والأحرف رح نكتب كل عدد رح نقوله ونكتبه. 8. Très bien. نتذكر كيف نكتب 8؟ هيدا الحرف ما تعلمناه بس هو بيشبه للتر ك. بس الفرق انه ما عملت العقده. 8. الشيفر اللي بعده العدد اللي بعده 10. Très bien. 10 يعني 10. كتار منكم عم بيعرفوهم بسرعه. طيب والعدد اللي بعده 7. برافو. On écrit 7. نحن كتير عم نكتبهم وأنا بنصحكم بكل حلقة تكتبون عن جديد. أما العدد الأخير يلي تعلمناه بالحلقة الماضية 12. برافو. وأنتوا فيكم تلعبوا أصدقائي بالبيت وتحذروا بعضكم الأعداد وتكتبوهم كمان. هيك بتتعلمون وبتعلموا أصدقائكم كمان. وبالنهاية أنا أكيد ناطرة منكم تتواصلوا معنا على facebook.com/مدرستي SAT7 Kids. Je vous aime. Au revoir. Le jardin de grand-père est très beau. On y trouve des fleurs de toutes les couleurs, du gazon et des arbrisseaux. Chaque jour, mon grand-père arrose les plantes et prend soin avec joie du gazon. Qu'il est beau de passer la journée dans le jardin de